سلام البنات، جيسبر تكونوا كامل لاباس وانتم تفرجوا في لا فيديو تاع اليوم. دونك لا فيديو تاع اليوم راح تكون اول مشتريات اللي شريتهم مؤخرا، والسعر تاعهم راح يكون ما بين 50,000 الى 100,000، يعني مشتريات رخيصه. البنات اللي عندهم بودجي صغير في المكياج وفي الكوسميتيك هذا لا فيديو ليكم. الوغ بلا ما نطول عليكم راح نبداو مع لو ماكياج. نبداو دابور مع لا مارك بيوفي. دونك كيما على بالكم لا مارك بيوفي سي اون مارك الجيريان وانايا نحبها بزاف باسكو لي برودوي تاعها ملاح وتاني ماشي غاليين. بديت من عندهم دي فيرني. الفيرني الاول اللي حنوريه لكم هو هاد لو روز. دونك سي ان روز كلير او يبان في لا كاميرا بيج ولا مي سي ان روز كلير. دونك هذاك لو روز اللي لازم كاع يكون عندنا. سي لو نيميرو 34 لا غام اوربان كولور. لا دوزيام كولور اللي شريتها هي هاد لا كولور بلو بزاف شابه من لا ميم غام. سي لو نيميرو 7. لي دو زوتر فيرني اللي شريتهم هي عندنا هذا لا غام كولور اكسبير سي ان روج. Le numéro تاعو c'est le 322. Voilà. Ou le dernier هو هذا c'est mon coup de cœur. هذا c'est mon préféré فيهم كامل. La gamme full color. Ou le numéro تاعو هو le 236. هاوليك كيفاش جاي. بديت من عندهم تاني دو روج على نبداو مع لو بروميير من لا غام بيليسيمو. كيما راكم تشوفوا لا كولور تاعو بزاف شابه. سي ان بوا دو روز نيميرو 15 لا غام بيليسيمو. دوك نسواتيه لكم باش تشوفوه بيان. فوالا لا كولور بزاف شباب. ولا دوزيام كولور لا غام بيرفكتو. Donc voilà la couleur. C'est une couleur rouge vif. C'est le numéro 1. Pour les prix, les vernis Piovet Camel sont à 15,000. Donc 15,000. Ou les rouges à lèvres et la Stitch, je pense que les Perfecto 45,000. Ou les Bellissimo c'est normalement 50,000. Et la Manisharata. Et aussi le dissolvant. Qui m'a تشوفوا la taille تاعو كبيرة. يشد لكم بزاف وفيه دو لا فيتامين او. il coûte 25,000. فوالا. شريت تاني هاد لا باليت اللي بزاف هايله. شوفوا لي كولور بزاف شابين. هاي لك لا مارك تاعها ما قدرتش نقراها. il coûte 50,000. ودوك نسواتي لكم كالكو كولور باش تشوفوا لا بيغمونطاسيون. فوالا شوفوا elle est très pigmentée. Donc c'est bon avec tout ce qui est maquillage et tout. ندوزو les soins. اول حاجه راح نوريها لكم هي هاد لو ميسيلير تاع فينوس. كيما على بالكم هاد لو ميسيلير الي تري كونو وما كاش لي ما هضرتش عليها. انا شريتها وسيتها ويلي مانيفيك. تنحي لكم المكياج وتنقي لكم كاع لي زامبورتي اللي عندكم في الفيزاج تاعكم. الي سوبر بيان وتاني ان ني با شير دير 28,000. كنت شريت اوسي هاد لو سيروم فيزاج تاع روشن فيه 92% دالوي فيرا. تابليكيوه بهادي. انا نابليكيه قبل ما نابليكي لا كريم هيدراتونط تاعي. il est très hydratant ويدير 70,000. comme hydratation après sérum اللي وريته لكم شريت لو كولاجين de la même marque. donc ندير لو سيروم وبعد موراه ندير لا كولاجين. هذا بزاف هايل. دونك شوفوا شحال فيه.
معمر يضغط بيان ولا بو تشربو رابيدمون. جي اشتي اوسي هاد لا كريم هيدراتونت من عند كاريسونس. الو هاد لا كريم فيها l'huile de jojoba, elle est pour peau grasse. بزاف هايله، بزاف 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 هايله. ريحتها شابه، و كي تابليكيوها مور ما تابليكيوها تحسوا لابو تاعكم حنينه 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 و بيان بيان يضغط. بور لي مان كنت شريت هاد لا كريم بور لي مان تاع فرفشه، ريحتها بزاف هايله. تشربها لابو رابيدمون، ما تخليكمش يديكم يتلاصقوا مور ما تابليكيوها وتضغطيولكم بيان. بور لو كور شريت هاد جيل دوش تاع فينوس. دونك انا دايما ندور نعاود نولي لهاد لي كلاسيك تاعهم تاع فينوس. نحب هذا تاع الكيوي ونحب اوسي تاع لا فريز. بور لو كور توجور شريت هاد لو غوماج تاع لابريكو، شريتو عند ريحانه، كان دايرلهم بروموسيون وقيله 60,000 ولا 70,000. بور لي بري نسيت نقولكمش لي بري تاع هذا 70,000 والبري تاع هذه جو بونس 40,000 ولا 45,000. بور لي شوفو حبيت نتستي هذوما تاع غودي، شريت لو شامبون وشريت لو سيروم. بديت هذا تاع جوز الهند كامل انواع الشعر، ولو سيروم ديتو الوين دارغون. انا سيتهم وصراحه عجبوني. كوم اكسسوار شريت هاد الساعه بزاف شابه وتقدروا تريقليوها على حسب يدكم. دونك هذا تقدروا تدنيوه وتطلعوه تحطوه على حسب يدكم. الي بارفيت، هي الي ارجونتي وهنايا دوري. شريتها في باب الرحبه ب 60,000. لو دوزيام اكسسوار شريته هو هاد لاباغ، عجبتني بزاف. شريتها كيف من باب الرحبه جو بونس 40 ولا 30,000. لو تروازيام اكسسوار هما هاد لي بوكل دوراي بزاف شابين وراهم على مود اون سو مومون. ديتهم اون ارجونتي، عجبوني بزاف، جادور بزاف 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 عجبوني. جي بري اوسي دي بيجو من عند الياس بيجو، كان داير بروموسيون. جو سي با الا كي نحط لكم لا فيديو هذه تكون مازالها لا بروموسيون، مي انا حابه نوريها لكم. دونك ديت دو شين. لا بروموسيون سيتي دو شين ب 50,000. لا بروميير شين جايه هكا وفيها 5 بوندونتيف، ولا دوزيام شين هايليك وهاوليك لو بوندونتيف تاعها بزاف شابين عجبوني. وكيما قلت لكم في زوج ب50,000. كنت شريت اوسي هاد لي شارب، هاوليك كيفاش يجي طويل وعريض، وشريته غير ب50,000. واني حابه نوري لكم حاجه واحده اخرى اللي بزاف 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 كيوت، هي هاد المخده. شريتها 25,000 في باجراح. سيتو البنات، لا فيديو تاع اليوم خلاصت. جيسبر تكون عجبتكم وجيسبر تكونوا استفدتوا منها. ما تنساوش تابوني وتخلوا لي جيم وكومنتير وتتبعوني في الانستغرام ديالي نسرين بيوتي اديكت. باي باي البنات.